مزيانين؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا في احوال طيبه ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديالي، نبداو الفيديو بصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اجمعين. الكركيعات الفريميجات اللويزات ديالي، الله يحفظكم ليا. كدايرين؟ عيد مبارك سعيد ان شاء الله يدخل علينا الصحه والسلامه والعافيه وزياده الرزق ان شاء الله. جيت نعيد عليكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هاني صحتكم لاباس؟ نتمنى تكون في احوال طيبه ان شاء الله. اليوم العيد عواشر مبروكه ان شاء الله، تدخل عليكم الصحه والسلامه والعافيه وزياده الرزق. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اجمعين. لويزات الكريكيعات الفريميجات ديالي، اليوم العيد حنا في السطح، الاجواء ديال السطح الروينه وما ادراك ما الروينه. نتمنى يكون داز عيدكم على خير وبخير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديالنا، شوفوا الشميشه اختكم من ضيد، راه شوفوا البنات، نصيحه من وزاره الصحه ما تكونوا كتشويو. الا كنتو بحالي والكبده كضركم الدخان ديالها في عينيكم، ديروا نظاره الشمس ملي تكوني كتشوي اختي الكبده. سمعتي الحبيبه ديالي؟ ديري النضيضرات ديالك باش ما يضركش الدخان. عرفتي راه تنجربها دائما كل عام، كنديرها ملي كنكون كنشوي، كندير نضيضرات الشمس لحقاش ملي كنبدا نشوي ديك الشحمه كتدوخني في العينين ديالي. هادشي اللي كاين الغزالات. ها نتوما معايا، خليكم تمشيو فيه. ها نتوما الغزالات ديالي جالسين في السطح، درنا الملايات الكواش هكا وغطينا وغادي نشويو هنا ان شاء الله بحول الله. دابا انا درنا الكبيده ديالتنا كلها في القصريه هنا كيف ما كتشوفوا، درناها هنايا تتنشف مزيان. درنا الكبيدات ديالنا وتتنشف مزيان، عاد نشويوها ديك الساعه. صراحه كنت نشارك معكم هاد الاجواء ديال العيد. فانتوما كي دوزتوا عيدكم، لحقاش الفيديو غيوصلكم حتى تكونوا دوزتوا عيدكم دوزتوا عيدكم مزيان، دوزتوا على خير وبخير. ايوا راه حالك التشنشيط خلات انا رجعت التشنشيط. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا دابا معانا، هذه مرات لوسي دارت الخماره د الحلوه مع المطايب، وكتكرط لينا بسهوله. هاد الكرشه هذه كتجي زوينه الصراحه، كنكرطوهم داك الوسيخات اللي فيها كاملين. شنو درتيها حوريه؟ درنا فيها الخمارات الحلوه باش كتكرط دغيا. كتخوين على المطايب، يعني ديك الساعه في البلاصه كتسمعي كش. دابا الاخرى راه مرقده في المطايب وكنغسلوها بحال هكا. تبعي ليها وحده. ها نتوما شفتوا البنات، الطياره كتكرط، شوف البلاصه كتخوي على المطايب والخماره د الحلوه وانا برا ضيق كتقشر. ها نتوما البنات، هنا الكبيده بعد ما حتى نحطوها هكا في القصريه، ممكن نخليوها شويه تنشف من الماء مزيان حتى تنشف، ما كنجيوش نشويوها ديك الساعه. حنايا كل واحد وقاعدته، كل واحد كيفاش كيدير. انا كنقول لكم زعما غير حنا زعما شنو كنديروا لها، داكشي علاش الغزالات كنديروها في القصريه هكا وكنخليوها فتنشف مزيان، عاد كنشويوها. كنشدوها بحال هكا البنات، كنديروها هكا على هاد الطريقه، على هاد الطريقه وصافي. كنجربوها هكا كاين شي بلاصه معاك نمشيو هكا. كيمشي خاوي شحال مشينا للكار حنا، واش انا قلت واش كاين بلاصه نخليو الكار حنا عارفين فين الكار. البنات كيفاش كتجي الشيمه على هاد الطريقه، كنقسموها هكا على جوج. هي فاش كنلوحو الكبيده ديالتنا. خلف راه معلم داكشي وادك معلم اخاي.
برافو برافو برافو. والله الا ما عندي ما يتسالك اخاي. والله الا داكشي هو هذاك ناضي. ما تحرقهمش. الله يرحم ليك الوالدين ما تردهمش لينا بحال الفخر. صافي باقينا بركه عليهم. ومن هنا الغزالات ديالي جيت معكم لا فيديو ديالي ونقول لكم السلام عليكم، ونتمنى من الله نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو تكونوا دوزتوا عيدكم زوين وداز غزال مع حبابكم ونشطوا. صراحه داز واحد النهار اللي زوين مميز مع العائله ومع الحباب اللي ضحكنا ونشطنا وداز كلشي هو هذاك 5 ونتمنى تكونوا على خير وبخير. يلا تهلاو ليا في راسكم، فيديو قادم ان شاء الله. شنو قلتي انت؟ ماذا تقول؟ فيما تشوفني كنهضر كتبقى تهضر انت. واخا عليك انا غنشدك قطي. يلا عاود انا قطعت. شنو عندك؟ سقال ما بغاش يهضر. المهم فيما نبدا الفيديو نقول لكم السلام عليكم. تيخسروا ليا تيهضروا ولا كيديروا كيزغرتوا ولا كيديروا شي حاجه، المهم باغيين يخسروا ليا الفيديو ديالتي باي طريقه. طوينا شوينا وما احلى اللمه مع الحباب والعائله. الله يحفظهم لينا ويخلي لنا كل واحد اللي عنده عائلته الله يحفظها ليه والله يخليها ليه ان شاء الله. ضحكنا ونشطنا ودازت اجواء زوينه صراحه. ومن هنا بغيت نسد معكم لا فيديو ديالي ونقول لكم السلام عليكم ونسطح والسلوك. ضروري كل واحد نهار العيد كيدوز العيد ديالو في السطيح ديالو. وكان من هنا بغيت نقول لكم السلام عليكم. ان شاء الله يكون داز عيدكم على خير وبخير، دوزتوا مع حبابكم وصحابكم ومع عائلتكم. هو هذاك 5 علاش لا. يلا تهلاو ليا في راسكم والسلام عليكم. كوكو لي في خزانه، صنعنا خزانه. واحد الغزاله مسكينه تدلها ويديرها. والله يا ربي لست محترفه. شنو هي ديك اللي عطاتك ياسر فين؟ شنو هي؟ ما هي؟ ليلى صورتي كنا كنسينو الحولي تسبح باش يجبدوا لنا مساكنا في الكبيد باش ديك الساعه هلمو الغسيل. خلف راه معلم داكشي هو هذاك. معلم اخاي. برافو برافو برافو. والله الا ما عندي ما يتسالك اخاي. والله الا داكشي هو هذاك ناضي. ما تحرقهمش. الله يرحم ليك الوالدين ما تردهمش لينا بحال الفخر. صافي باقينا بركه عليهم.